سلام سلام فتواتين كورانن أما العالم تركو نشان لي بيتسب كمية خانو كل سلام زاوير المسجن بوجني سلامي نسخاتكم هون ببزلكم هو سلامكم بزحت رفق ولنا بعد تمر التصفية انكم عارفما نافشان لي بسلام مزاخو مالتي رجع بيتوي لما عندي حسابكم مزاخو فيديو خا بناي حتتعدكم مسارتي تخون ناي شنت بيت أحط سترجوا لهم طبونا حد وش تزقبل له واقو كندين هو نزول نقرأكم إياه كأو حفشة لكم زودة هنقرأكم إياه كمون عند حفتي بزعة تحت مالي قبرنا بزعة زناي شنتي زحسة النيرة من لسالكم يا حفشاكم معي حتى نزل لكم دمو مالتينا اكتسرحوا وخلوه بالدعم تنقى عيد الليو تاين تقول لكم حابيرنا كرينا سكعبيري في زعمة تختاتلو مالتيو نشانالي حدش تسخنكم سبسكرايب نقدر تسخنكم كعني لايك شر نقولكم نختات برتاعتوني بتحتنا يلا لايك شر نتقول ليك حبيبي نامسكنكم إياه أنا مالتيو لك عبيتوي معري حنت حفتي تحت مرد يكون زقبر زي حرق زي ونأوفركم مري تاريكم نيرة نسو يا كرم حزون زر سالي حيون يا فيديو زي راح موتخينكم اتناي مري زقفرنايو بوتو اسنا زي حالو عملت نايشن تويتا كش نجيرو ونايكش لابون نايكش نبعلو سبوتو اسلا زي جور وينبر وي فلت ايه اما الشاتا بحدا يزقبر انديهم اما الشاتا مجمرة سارسك تقولوا خلهم وي بزفل السبب بتخكل اليوم هي نزل استوعب الكاي تزي كوي نجن كم مجمرة تزي تقورو يمرز دحر جزي ويكعتابوت هنسا ماشة تزي مقبار عفشنتيتنا عفكشرن دحر ناي توبو ناي رزحت من محالف ندحر نقبرنا لكم وي بتخكل مقباريو ويكعني زي مقباريو ويكعن ماشة تفنقلك ويمدمو ماشة تخيكبرك تنحيها دحر جزي استوعب الكا ماس لو ما عن تحسونا تحسوس لازفلالة أما جرشة فينيشين كتقبرك لها مسكافل كايز مسألكنا قمت تقولوا يمكر كم تخمي مالتيو كاوس ده زي لهم يوز حساب زي مسألكم من تزي كوين دموت كونتراكتر جوز خونا لوا كونتراكتر زي خلاص تموها تماي زجت ما يمسرحوا زرزرة جوزات ساعات زفلتوا كم تسألوهم تزي خوينو عفنيشن بتعمل جرازات وكا كوخاني نايزن قوم عوزل تريبون لهم نحنتي شدش متر حمتاني جزئية زحنت تريبون لهم دمو قومتها 300 مترية 300 متر شدش حمتان بدعم يخبر زات تريبون لهم كشنية كلتنا روعا دخلت بثلاث سنين مالتي خشنا زاوية وجرز لكم نكاوزي بلع الخشنا تايكون كسف حلا تايكون مال دخشنا كيتشن كابنيت غيركا حد وحتي زمت بركالي من ميجرل كان مجد مسرحيو كسف حلا من ما يقبرن كاو تصبو زرن عي اخلت يا مارت ايوان زلكمني بتعمي اونجو كاو زيكاني بخشنا وشتي قرنا نملك اسشنتي تحرفنا يو كم ذكرنا جد أطيمنا يقول لكم أوزي زول لو قعدت أنك نقولكم ما يخال تعمد أنك أغازل اللي كإلى بعد ما يوم كليكم يو زي أحدنا هي ملك أسشنتيتيا زي أنا شاوريا مالتيو ما يوعينا كذا ما يتورج ناي ملك أسشنتيتيو ناي دقشنتيت دمو نايم أزكازي موعين يولد أزكاز بتشايو مالتيو بس الكاب نورمال ما يكابون بحات حزو ذات ريوان لهم دمو تعيشوا إياه نايم حرد اسمت أتيا سلازي كمبيوترنا صريحنا ينينا نايزي كله وزع زود أني أنا كاسدت مزخ لهم كبرت حواتي بيانس تايلي حسيمة نيرة إسراشح نأحز لسي إسراشح خد أني لحسيمة ينيرة جندم إسراشح زي خانس قلت إسراش حيوديني مالتي ثالثا شو ما تنشحي 4 حلوة ني ترانسبورت النيو 4 شهر ولونا عسدت كين عدا خير جزا كسرح ينتلا بدعم يخبج إن ذات بوزي أبشتي حنكون جزية بزح عقلت أمولا بزح مالتيو تارأت حنت بحنت جيرة خريكم تزي كينه ياو تا زفلت جزي أيا حدث تقولني ورق أما نجر معز أما خاطرني نساني أتجزع تقولني هنشتي نوينا خويت لأن نساني أتجزع توزني تسألني متبوم نامو كلنا نحد نويني أتجزع وي بسمع
حزوز إنهم مقولة ورا زناي وعلم مقولة بعلسي نوين إيزكزع عدنا زني عراقة بسرو نقرأكم يا خالن إن كبرات حواتي عسدت كين كنت سرح جزات أنك أقبرات هذي خوين دومو مزينا كنا سرحنا نحط لاقين كن حزي حمش تميت شحيا وديون نحرث هالكن حالي مليون غير كن حزو نمن تايلان أنا حزي كم بتخلخو ناي ماي توب زرقحتها يعني رات مزيت سرحت كالاي كعني ناي فيني تجارة نيرو يلومني بار كل لمسنا ودينا هنا يلومني كأبني فينا حدا عسرت خنتالي لذا حسب قوة عسرت خنتال زي خونس 7 خنتال يودي مالتيو عسرت خنتال زي خونس 7 خنتال جزا نخد تسوعة بخدت تقال تسوعة جندمو ندعي بتها جزا خنتا سماي خونتي بتحمي خبيت عسرت خنتال بيانس تنزيها عسرت تزي خوين شد خنتال سمينتو إيو زلك دحر حزورني ناف كبابي 7 خنتال سمينتو كبصحي لو مالتيو ناف 7 خنتال زي أتو حزقة ناوز أتو بزح نجار ناي سرحتني رمو حسوا ناي سرحتني رمو بيانس بشدش تشحي لقيمتي مثلا شدش تشحي قارين نيرو لما يزقو كلهم له خاركبني شدش تشحي قارين نيرو السوين كبابي 7 قرنش خيدا ناي لما تعيزولو مالتي بتشاغن تحولكم يانا مستنكر مسعيد محز أو كومبليت المقبار منامن اسكا 150 شحيلة قميتو ينيرا كاو ناي سراميكون اسكا 120 130 لقميتو ينيرا قندوم فتيخم زاليخم عالطقالاي كاو كلتا 100 شح سلستم بيانس اسكا كلتا 100 شح حلتا 200 قرن شح ودي إلى زحاسكو لعلي قماش مليون أودي إني زلن زيلن سرقرق بلا أوعي لنا مكنياتهم تمسيكم زي أساري حس زي عقد فانتيلكم يتخون هذه كشنا قريفس ملك أسك صار حنتيلكم بحرك زي قشنا ختستي وماي تشكركم يا إنها قرأته ويلني لا حتى إلى زحاسكون من ناقري إلى زحاسكو السودي إس كان صرت تلاقي حس بزحنا قر حسه ولا عليك ماش ميلي مودة أفنيشن كمالت عداني نسوون كهناك ألمني هو سيراميك ناي سيراميك جزء اللي حكم زرام نراي عارفني قندمو ناي تسرحتني تأوحت يا أخوان هذا شكلك ناي سرحتني بدعمي خبار إن تايكلكم فتو بحامش تميت شحلكم زقامتكم و بعصفي حاجة مليون قرشة تحزن لكم حدا كلاك عني تتخيلوا على سدت بينكن بقى سارح خان ودي خان سايلكنس بقى نختعتوا تخيلكن عاراتكن فرناشكن قمساتنكن خاعتو لعلوت صوتي هالو شحانتات حد نجار زكاور زي هونس بتشاقن عخاتكن زليكن معلتاو زليكن أو حد جزيخن إخن تمزعبي زي عبد خير جزء بنام 100 قرش توزعسي ما رايمن بتعامل إخن توقع كاني سؤال ترانسفر 100 قرش خي توزع على بقر خن تخلنا أو زي أخي نزري على خو علي إن رجع عبيت وي جزاز جمركن ودي خدنا كاليك عني بزحات حواتي متأمل ديم أنس جنا يوسم كنت سدت ولا سديم ولا سنة يوسم كنيه إحني حيزمي حبوا يحزمي تريد زلها سلازي تايديو حد حواتي ناقل بانس تايدي حتى لستورحي كل تورحي بزي حن زخد عني وح بحقاو خيرا بحقاو مزيان بروسس نخدم مرانكم بحقاو نكخدا 3 4 ورح 6 شهور نخيا أمتا بتعمس لي وانت عدي أب 3 كتور حنز خدا خعسني وعي ذيك لكم كلخ عدكم تسألوا مالتي يخانا زحاسكم وانا أنا حزيت هجزازيات ودي أنت تسأل حنيرة لعليك ماش ميلين مالس بزح جنزابيو أز عد زي سريحاتهم تخبي فيديو ولا قماش مليون 500 شحق قرو يخون قدامو أز عد سريحان هتمزو بتعم بزحيو نوعية دما بتعم زكاور له تقرش نستوي دي مهالو نيرو سريحة بزحنا قال متلوت كل نيرة تسفع مهن نير قد تنزل لا قرش منا قري مسار حي اللي حيز مزحو أو زي وعلينا عد خايز إلا أمالتي يخون عد خب تعمي دسبل عد خا هي ما يصدق بيانس تقبل العد خا نسها تعتو بزحنا قال عد خا سدت ما نفلت إناكو صحيح كوازين الرئيلا مالتي قندمو زحاس كنا نقل 10 عامات تقاميت كنس حد عامات مس أمامي أبيكنا أو حد عامات دمو بزح نقر خلو بتتهرئي سلازي نوعو ينبل أو تقامت أمالتي أي كان عندك عبيت واي إنا نيلو ما عن تبيلي زيات مسل نيرا بزابي جيزيئة كير زلتكم نقر تليئة أكومنت حساب ريتهم أغمط إليكم كرات حاتي دعمي ساتوكم زخبركم اللايك شرنا بوركم أبرتاتعني سكين إيش تنقانس منك أساسي نترانسبورت ناس فيزاي نحد حد نقدر نتنقانس حق أيونت
مساحتكم يعني حما نصبقون زماخر كاب كالسرنا بيزاكم لايك شرنا قولكم بوشت مسمار ديو بخالي دي صبرتات من حق أيه خمس يقول كذا يوتر كأي خوين هنا رجع بيت وي انقدي سسنا باي باي